إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الله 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 سبحان الله ما شاء الله. واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الذين يذكرون الله الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون. الله سبحان الله ما شاء الله. ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك. الله ما شاء الله. سبحانك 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 فقنا عذاب النار. آمين ما شاء الله. اللهم زد فزد.